أهلا وسهلا. ما نعرفش كان في بالكم، أما الأيامات هذيا كثروا الإشهارات على الفيسبوك من نوع من هو المسيح؟ تعرف على الكتاب المقدس في دقيقة للمسلمين، وكنوع ذاك، وإشهارات من نوع مجتمع الميم مضطهد في المنطقة العربية. حسيلو كل فازيت. قل قايل شكون وراهم هذوك من الفلوس، خاطر فلوس إشهارات ممولة معناها، فهمت، publication sponsorisée تتسمى. شكون يمول فيها؟ شنو الغرض نتاعو؟ علاش؟ شنو الغرض وإلا الهدف من نشر المسيحية مثلا في المنطقة العربية؟ أو إذا كان حكاية دخلت فيها فلوس يعني وراها، خاطر أنت تنفق فلوس قاعد تستثمر في أموال، donc لديك غرض تريد.